حكيم. إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. قال آدم أنبئهم بأسمائهم. فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم. فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. قال ألم أقل لكم إني قال أعلم ألم أقل لكم. قال ألم أقل لكم. Yes. Next إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس. فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. There is an sufficient to style here. No. Okay.